ولك قنبيه ذاك يوم طلعت لك عوانة تطرد من اهلي المريه. ابو شوارب مو تكدني لاهلي بعد ما اصير. ها ما كس تدور عليك اكل هذا الراجل. معود عوفنا بحال البنية، هي تحبني وانا احبها. ها تحبك وتحبها، اكل هذا الراجل. ايه العقيد حلية بسطة بعد بعد. جب لك كم مرة قلت لك اتدخل بشغلي وانت فايدني ما اقدر اعيفك. تاج وباج العقيد ايش عنده غيرك اني؟ من اروح فدوى هالي شواربك. صدق لو قارب المثل لوقي وما ترهم لك كل شارع. هالك كثول بدينا ترى ابسطك. ولكن ما تبسط تعال. نعم لا اهلك سوا صدق. وقلت لك اقعد واسكت تظل بهايج احسن لك. ما ادري ورمني. كم عم عوفوني مستفادين منه، عوفوني خل اروح لاهلي. اسمع قنبيل مدري برغي مدري قنفيل، اول مرة اشوف واحد اسمه على شكله. يقول لي العقيد انا تحت امرك. انت ما تجي الا بعين الحمراء، البنية الي نعني الي. انا على ابو المرة شو غدا تشفيني شرك وشرها. هي استوك عجبتني اكاي هديه. واحد عراقي العقيد ابو شوارب شي على شي، العقيد اول شي وقنبل ما عنده شي. انا اعلمك ولك هم لوق وهم ما قاعد راحة. ولك هاي على من تحكي عليه؟ اخذ هاي الهدية مني. شارع عاد انا رب واحد اخذ هاي مني. ولك تشبيك اثول صدق قالوا اثول. انا نشرت عدل بس راسك الدنه. انتم كيفكم توزعون هدايا وكل انتقم منكم ومنه. يا عافية العقيد. يلا روح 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 روح. تعالوا ابهاتكم واحد واحد. امشوا لك هو كلك ربع قوطيته. قبلك لو قوم. عقيد شنو هديته بهالسهوله هاي؟ ما سمعت ايش قال علينا؟ شبلك ما غلط. والله يا ابو شوارب ما تقدر راحة صاير تحشش. ابو شوارب ما سمعت ايش قال عليك؟ تاكل حشيش. شب لك اثول قال تحشش. عقيد يعني شنو تحشش؟ يعني انا سوالف حلوة، يعني انا كوميدي. عقيد يعني شنو كوميدي؟ شو شب؟ ابو شوارب سمعتنا صارت في المنطقة زفت، بس قل لي شو راح نسوي؟ صدق كذي سهل هاي، عندك مليون؟ ايه ابو شوارب عندي. اي جيبه وتعال ببراي. يلا هذا بجيب المليون امشونا. السلام عليكم، شلونكم شباب بنات؟ اليوم العقيد راح يتبرع مليون دينار لهاي العائلة الفقيرة والمتضرره، وان شاء الله تصير سمعته بها حظ. وهيك شو انت ما تعرف تسولف، شو سمعتنا تعبانة؟ لا العقيد لا يروح بالك بعيد، عمود نكسر خاطرهم. كافي لا تتعبنا، 600 مليون صورت؟ ايه ابو شوارب صورت. يلا جيب المليون. ليش ابو شوارب؟ غير نتبرع به للعائلة الفقيرة؟ لا هاي اذا كل من نعطيه مليون مليون على من جانب ابوك. والله حكايتك صحيحه يا ابو شوارب. اول مرة تجر في شو ويانا. عمي هسه عوف هاي السوالف، خلينا نشوف لنا بوقه ثانية. حجية اعطيني مليون انتي، يلا امشونا خلينا نشوف لنا بوقه.